كل عام كيجي واحد الاحتفال اللي تيكون في هاد الايامات هادي، وهذا الاحتفال وهو بوجلود اللي تيكون بالضبط في اكادير. تيقول لك بان بوجلود هو حفل تقليدي تراث مغربي وديال نتاع السوس. واش هادشي بصح ولا لا؟ وبعد الشيوخ تيقول لك بان هذاك الاحتفال محرم وحرام يدار بحال داك الشيء، حيتاش فيه تعبدوا فيه تمثلوا به بانه كاين الشيطان، كاين الشعوذه، ولا عباره عن فن. حنا كل عام كنشوف هادشي تاع بوجلوت، يعني كيلبسوا واحد اللباس ومن بعد تيخرجوا للشارع وما بيناتهم تيقولوا شكون هو احسن لباس، وتيديروا الميكاب، وكاين اللي تيدير القرون. وهذا اللباس على ما كيتكون عباره عن جلد نتاع اما ديال المعزي ولا ديال الخروف، اما تيكون كحل وما اكثريه تيكون الكحل. ومن بعد تيديروا هذاك الشخص فاش كيلبس اللبسه كيدير الميكاب وتيخرج للشارع. خصك تدور معاه، ولا ما دورتيش معاه تيضربك بالرجل نتاع الحولي ولا نتاع المعزي. خرجوا بعد الشيوخ تيقول لك بان هذا الاحتفال هذا ما خصوش يكون، ولكن كان بعض الناس يقول لك بهذه التراث المغربيه تاريخيه نتاع الجدود ديالنا نتاع شحال هذه. مثلا هي الثقافه، شكون هو اللي صحيح وشكون هو اللي غلط حنا ما عرفناش، وغادي نشوفوا في هذا الفيديو هذا شكون هو اللي على صح وشكون هو اللي على غلط. شوف هذا هذا هو اللباس. دابا هذا اللباس بحال داير بحال السطانه هذيك السطانه المعزه اللي عندها القرون، داير بحالو السطانه معلم. عيط على شافو جروفه. دابا هادو تشوفوا شكون هو احسن الميكاب دارو. هذا هو الاحتفال نتاع بوجلود، وهذا الاحتفال يا ربي السلام. دابا اللي ما بالكش بنادم بحال هكا ودا عنده القران، ما تهرب ولا ما تهربش وخرج لك بالليل، اقسم لك مين اللي الغبرات بن موراك. شو اصاحبي تيخلعوا اصاحبي. شو هاد خونا هذا، شو داير لونسي في عينيه. واو هذيك الجلده اللي كيديروها راه فيها بزاف ديال الخدمه، تقريبا تياخذوا شي 20 وقيله شي 20 بطانه نتاع ديال المعزي، وتبقاو يخيطوها وينظفوها ويديروا يعطروها ويديروا باش يخرجوا بحال هذا الاحتفال هذا. يعني هادشي غريب وعاجب، ولكن من جد الدين ما نعرف. ودابا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا بوجلود. الله تعالى قال في محكم تنزيله: ولقد كرمنا بني آدم. فالإنسان كرم الله عز وجل. شنو كتلقاه كيدير؟ كيلبس الجلود ديال الأضاحي وكيتشبه بالحيوانات، كيتشبه بالنساء. ثم في بعض المهرجانات كتلقى الخمر وتلقى يعني الشطيح. خطير في الأمر أنهم كينظموا واحد الجائزة أحسن بوجلود. هذا السيد هذا كيلبس واحد اللباس اللي كيتشبه به بالحيوان، ثم كيدير واحد الماكياج اللي كيتشبه به بالنساء باش يكون هو أحسن بوجلود. النبي صلى الله عليه وسلم قال في واحد الحديث: أيام التشريق أيام أكل وشرب، وفي رواية وذكر. فالعيد هو فرحة الطائع بالطاعة ديالو، وكذلك الفرحة ديالك بالأضحية اللي قدمتي لله عز وجل. وفي الأخير نسأل الله عز وجل يهدينا ويهدي جميع المسلمين. آمين يا ربي آمين. يعني أخويا هذاك اللي تيديروه تما راه ما بوجلود ما والو، خصو يبدا بنادم تما. ولكن هما لا احتفالات يحتفلوه كل عام بالمور عيد الأضحى، تيخرجوا كيحتفلوا لمدة 3 أيام وما كيحتفلوا بهذا العيد هذا نتاع بوجلود معلم.
اقرب تشابه تقدر تشوفه بحياتك كامله. ما بغيتش نصدمكم ولكن هذه حقيقه ما يقدر حتى شي واحد يتهرب منها. كلنا تنعرفوا بلي كيفاش حقيقه ما يقدر حتى واحد يتهرب منه؟ هذاك الشيء راه التراث ديالنا، راه التاريخ ديالنا داير بحال هكاك. شكون اللي عطى الحق الهرقاوي انهم يدويو بسميه الامازيغ؟ الهرقاوي هذا ماشي التراث ديالنا وماشي التاريخ ديالنا، عمره غادي يكون التراث ولا التاريخ ديالنا. هذا التراث ديال الرومان. بعض الامازيغ اللي عندهم الاي كيو تحت من الصفر ونقص في الهويه وبعض العقد هما اللي مشاو جابوا هذا الشيء من عند الرومان في اطار تطور العلاقات الدوليه والحس الى اخره. مشاو جابوا هذا الشيء وبغاو يلصقوا الامازيغ صحه. ما بغيتو تحرموا علينا التاريخ والهويه الثقافيه ديالنا. بغيتو تحرموا علينا التراث ديالنا، يا الذئاب البشريه يا المجتمع الذكوري. بكي باش تبقى فينا بكي. اجي نقراو شويه على التراث ديالكم في كتاب الضحيه واقنعتها. يقول في هذا الطقوس يذهبون الى حد خطف النساء من ازواجهم. شخص يريد الزوجه ديال رجل اخر ينتظر هاد الموسم ديال هاد العبد كيلبس هاد الكسوه، حيت بحكم هاد الكسوه كتخليه يدخل الاي دار، كيمشي كيدخل الديور كيلقى فيهم فقط النساء وكيدخل كيشوف لهم الطلامط. تبارك الله على التراث. ما عليكش نتوما بغيتو توليو عباده ديال الشماكريه الصحراء، الله يسهل عليكم. كنتمناو لكم غير الخير اخويا. هي وياك تزبالي مع صحراوه داصرين. لادمين ديال السيرفر ديالنا راه من صحراوه، من داك القنت. الا جمعتيه حتى هو معاه مع هاد الشماكريه اللي دويتي عليهم فكنطالبوا من 19 تدخل. انت كتشكل تهديد على المملكه الشريفه المغربيه. اقرب تشابه تقدر تشوفه بحياتك كامله. ما بغيتش نصدمكم ولكن هذه حقيقه ما يقدر ناري ما يمكنش. يعني هو واش هذا الاحتفال اللي كيديرون تاع بوجلود واش حرام ولا حلال؟ انا بالنسبه ليا فهو ما مزيانش. علاش ما مزيانش؟ بان اول حاجه كتشبهوا بالحيوان، ثاني حاجه كتشبهوا بالشيطان، ثالث حاجه كتشبهوا بالنساء والشيطان والحيوان. ثلاثه في واحد، في شخص واحد. مثلا اللي جينا وشفنا شي واحد من هادو القوا مثلا نشوفوا هذا واحد ما حاملهم وكل شيء مثلا بحال هذا كيتشبه بالشيطان. هذا هو شيطان وفي نفس الوقت حيوان حاقد. دابا هذا ميكاب عاوتاني ديال العيالات. الامازيغ كيحتفلوا بعيد الاضحى بالطريقه ديالهم. بلاتي كيفاش كيحتفلوا بعيد الاضحى؟ اش كترون؟ عيد الاضحى واقيلا ما كتعرفش شنو هو عيد الاضحى. هو واحد السنه مؤكده كنقدموا فيها قربان لله، تقربا لله وباش نكسبوا اجر مع الله. وكتجي كتحتفلي بعيد الاضحى اللي نورمالمون خاصك تاخذ فيه بزاف ديال الاجر وتخدم على الاخره ديالك، كتحتفل به باحتفال فيه الشيء الكثير من طقوس الجاهليه والمشركين اللي كانوا كيعبدوا في واحد الوقت واحد الاله سميتو غورزيل، اللي فيه بزاف ديال الاثم والذنوب، منها تشبه الرجال بالنساء وتشبه النساء بالرجال، والضرب ديال اخوانك المسلمين، والسرقه والتشبه بالحيوانات وغيرها من الكبائر والذنوب. يعني هاد الكبائر والذنوب كلهم اللي كتاخذهم من هذا الاحتفال راه بواط وما فيهاش هاد الذنوب كلهم. كتحتفل بعيد الاضحى اللي نورمالمون هو واحد الحاجه دينيه اللي كتقربك من الله. اش هاد المنطق ديال هرقاوه فين كيبان عندنا بوجلود وهو واحد التراث وواحد الفن بقى من تاريخ الامازيغ القديم. وهذا الشيء كيبين كيفاش الامازيغ بقاو محافظين على الهويه ديالهم والعادات والتقاليد اللي ورثوها من زمان. خبركم فوقاش انا عرفت انا هاد الحفل نتاع بوجلود راه فوقاش انا راه ماشي 2019 لهنا عاد انا عرفت شي حاجه سميتها بوجلود وكل عام تنظموها. انا ما كنتش عارفه بتاتا، انا ما كنتش عارف. فهمتيني 2010 فين كانوا بوجلود؟ 2011 فهمتيني 2015 فين كانوا؟ ما كانوش. هذا حتى مؤخرا عاد ولاو على هادشي اللي بان ليا. حتى مؤخرا ولاو تيديروا داك اللباس وداك. شوف انا بالنسبه لي كيف ما قلت لكم اي حاجه محرمه الاسلام تينهي عليا. فاصلا اول حاجه كيتشبهوا بالنساء كيديروا الميكاب، ثاني حاجه كيتشبهوا بالحيوان كيديروا داك المعزيه وداك القرون، وثالث حاجه كيتشبهوا بالشيطان معلم، كيتشبهوا بالشيطان. ثلاثه د الحوايج كتنطابق في واحد. يعني اخويا فان تيقول لك الثقافه ولا هذا راه ما مزيانش بتاتا. واصلا الامازيغ هذه ماشي الثقافه ديالهم. انا معاشر الشلوح ومعاشر الامازيغ ولكن ما عمرهم ما تعرفوا لهذا الشيء. هذا الشيء اخويا منين جابوه الله اعلم. واخا كلشي كيحاول يطمس الهويه ديالهم ولكن هما بقاو اش من يطمس الكارطه تشبتين الله داك الشيء تشبت شي حفل كيفاش داير بها وكيبينوا الثقافه ديالهم بكل جداره للعالم كامل. شوف اولا هذا ماشي تاريخ وماشي تراث ديال الامازيغ، وحاشا واش يكون هذا التراث ديالنا. حتى انا امازيغي ولا اتشرف يكون هذا التراث ديالنا. هذا التراث ديال الرومان بعض الامازيغ اللي كان عندهم نقص في الهويه اوكي الرومان. وثانيا قلتي بلي هادشي ورثوه من عند الاباء والاجداد ديالهم وخاصهم يحافظوا على هذه التقاليد. واخا تكون
من عادات الجاهليه. هادشي فكرني في واحد الايه يقول الله تعالى: واذا قيل لهم تعالوا الى ما انزل الله والى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه اباءنا او لو كان اباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. حتى واحد ما حامله. صدق الله العظيم. المهم وصلنا لنهاية الفيديو. واش نتوما مع هاد الثقافة هادي نتاع بوجلود ولا ضدها؟ وعطيوني الرأي ديالكم تحت في التعليقات، والسلام عليكم.